صاحب الشخصية القوية والصارمة والكلمة المسموعة التي لا ترد. الخطوات ديالو دائما ثابتة وراسو دائما مرفوع، وما كيتساهلش مع اي واحد غادي يخالف القوانين والبروتوكولات الملكية. هو كيتعتبر من اصغر واغنى اولياء العهود في العالم، عنده اسطول من السيارات والقصور الفاخرة، ودائما كيعيطوا له بسيدي ومولاي. كيرافقوا الخدام والحرس لاي مكان غيمشي ليه. كيفاش لا، هو مولاي الحسن وابن محمد السادس والملك المغربي المستقبلي اللي تربى وترعرع داخل جدران البلاط العلوي. شنو هي التفاصيل السرية ديال الحياة الامير المغربي مولاي الحسن؟ وشنو هما هاد البروتوكولات اللي كيتدرب عليهم منذ الصغر ديالو؟ واش حياة الامراء سهلة وكيطلبوا اللي بغاو وكتحقق في الحال؟ وشنو هو السر ديال الشخصية القوية اللي عنده؟ ومنين كيجيب كاع هاد الفلوس وهاد الثروة اللي كيمتلكها؟ وكيفاش غادي يكون الحكم في الوقت ديالو؟ برك في هاد البلاصة باش تشوف الفيديو كامل والتفاصيل الكاملة.